داك شي زعطه زعطه قاعد بك الفار. راني جاي. يا من بعد شنو؟ واه شيخي ويو هذا تاعي جبت لك اعلام زياخه حتى الاعلام كاين بصح وين نتفرجوا عندك. غميتني والله لا غميتني حل فيس على هاد الهضرة. عباك دارنا كهداير ولا ما على بالكش نتفرجوا عندك. لا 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 خاطر اللي فاتت كيما ركونا بينارتي وباك ضربني قاسني من الثقة والله. وما موتش خاطر كنت لابس كراكيطه فيله هي طحت واقع. فيله كيلبسوها بكري صحاب السناطر لا سيما قد هكا يفيرنوا بيها. هيا كي دير اش غادي نقول لك؟ غادي نهضر مع امك بصح جيب معاك حاجة ناكلوها، جيب سقايط او شي غير هكا بكري. جات في الماكلة غادي تلقى روحك تاكل غير في صباعك من stress. كاين ماكله خير من هذه؟ غادي نهضر مع الجيرو اللي هو زفطه. هيا كاش حاجة نعيط لك. هيا قول لي بكري قهوي كاع راهم عامرين. شي تي شيجي قوة تتكلم زفطه جامي طيح. اما ابي نتفرجوا انا حميتو صاحبينا في دارنا. انت مهبول ولا تهبل؟ لا لا عندي قهوة سوياح اللي جيري حنا. مالك هما غير يتفرجوا ونخرجوا. لا علاش ديري هكا؟ déjà راهم جايين عندي صحاباتي عندنا révision. révision؟ تاع révision ما غادي تعاودوا الباك؟ غادي نعاودوا اخبار. هادو صحاباتك بانت لهم غير اليوم يجوا لدارنا غير نهار partie. زعطه شي sorry sorry sorry. واه هي روح روح وهذا هو الوقت. جيبوا الجي ولا منى. c'est réglé. على بالك لو كان نخسروا هذا الماتش يليق بوركينا فاسو يقتلهم الغاز وموريتانيا يقلب بهم الكار. كون راني تما عباك بكري كنت entraîneur انا qualifié la finale directe انا. شحال كان عندك من point؟ كان عندي point noir. allez نتفرجوا معاكم. تفرجوا معنا. شو رانا دايرين consommation. كيما قال لكم consommation كاع. شحال رانا دايرين دوزا ماجي ميكس. مرحبا. راك نافع. احنا الصفر ولا لا الخضر؟ احنا الزعور. يا ودي احنا الكحول. يكحل ايامك ان شاء الله ما كيش تشوفي ها وحنا الزرق. هيا صايب بدوا لي جي دي هنا في داري. خالتي ما يسقسيك احنا ماركوها ولا هاك؟ انا البارح ماركيتكم في رمضان في الاميري بصح هادو مانيش عارف وين ماركو. غميتيني بهذه الملحفه هكا لي هكا تبغى الفرعو كي الطاكوس. لا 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 نحشم من بالماضي. بلومي مالها نقص خيتي ماهمش يوكلوه ما بقاش بلومي يا ودي لا بوعزه. ويا.